لطلة لماعة للشفاه طبيعية ما عليك إلا استخدام مرطب الشفاه اللي يعزز لون الشفاه. أول ما تستخدميه رح يكون شفاف، بس على مدى طويل رح يلتقط لون شفتك الطبيعي ويعزز اللون، يعطيكي لون زهري يناسب ال pH level أو درجة ال pH اللي بشفايفك. وحتى نضيف لمعة طبيعية رح نستخدم ال gloss أو ملمع الشفاه اللي بدون لون. للحفاظ على هذه الطلة ما عليك إنه تخلي معك ال lip balm أو مرطب الشفاه وين ما رحتي.